بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في فيديو. النهاردة هنتعلم ازاي تعملي الشنطة اللي معانا هنا. شنطة سهلة وبسيطة ومبتاخدش معاكي وقت، وممكن تكبريها وتصغريها المقاس اللي انت محتاجاه. تابعيني لآخر الفيديو علشان تعرفي الخطوات. أنا هستخدم خيط المكرمية، وهحتاج مع خيط المكرمية ولاعة، وهنحتاج مقص وسوستة اللي هنستخدمها مع الشنطة، وخيط الصياد او الخيط البلاستيك علشان نثبت بيه السوستة. وهستخدم مع الخيط ابرة مقاس 4.5. هنبتدي الشنطة ونشتغل عقدة، وهنبتدي الشنطة ب36 سلسلة. اشتغلنا 36 سلسلة، نشتغل كمان سلسلة هيكون معانا 37 في السلسلة اللي جنبها على طول. بشتغل حشو، والتانية والتالتة واللي جنبها، والآخر السطر بكمل كله بغرز الحشو. غرزة حشو، بدخل بالإبرة وبسحب الخيط معايا في أول سطر 36 غرزة حشو. عايزة تكبري الشنطة اللي معاكي عن كده بتزودي في عدد الغرز. نشتغل سلسلة، بنرتفع بسلسلة وبنلف الشغل. نشتغل في الناحية التانية من السلسلة، بدخل بالإبرة في الناحية التانية من السلسلة وبسحب الخيط. هشتغل منزلقة، تاني منزلقة، 3، اشتغلت 3 منزلقة وبكمل بغرز الحشو في الناحية التانية من السلسلة. وبكمل لآخر السطر بغرز الحشو، ما عدا ال3 غرز اللي في الآخر هنشتغلهم منزلقة. وصلنا لآخر السطر، فاضل معانا 3 سلسلة هنشتغل فيهم منزلقة. بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، وفي التانية وفي التالتة، وبكده بنكون اشتغلنا 30 غرزة حشو و6 منزلقة. اشتغلنا منهم 3 في أول السطر، و3 في آخر السطر اشتغلناهم منزلقة، وال30 اشتغلناهم حشو. نرتفع بسلسلة، وفوق ال3 منزلقة بشتغل 3 منزلقة. بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، التانية بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، والتالتة، وبكمل 30 غرزة حشو لآخر السطر. وصلنا لآخر السطر وآخر 3 منزلقة معانا هنا 1 2، وفي غرزة هنا كمان معانا
3 هنشتغلهم منزلقة. ندخل بالإبرة وبنسحب الخيط. 2 3 آخر غرزة معاكي في السطر متنسيهاش. ندخل بالإبرة وبنسحب الخيط. نشتغل كمان سلسلة الارتفاع وبلف الشغل وبشتغل فوق المنزلقة منزلقة وفوق الحشو بشتغل حشو. اشتغلت 3 منزلقة وبكمل 30 غرزة حشو فوق الحشو، واخر السطر بشتغل 3 منزلقة بشتغل فوقهم 3 منزلقة وبكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للمسافة اللي انا محتاجاها من الشنطة. ولو عايزاها لون واحد بتكملي كلها بلون واحد، ولو هتغيري لو حابة تغيري اللون ممكن تغيري اللون. اخر السطر واخر 3 منزلقة ندخل بالإبرة بنسحب الخيط. 2 3 نشتغل كمان سلسلة وبقص الخيط بالولاعة وبسحب الخيط. بجيب اللون التاني. انا هنا اشتغلت 5 سطور من الشكل ده. الشكل ده معانا بيكون سطرين في سطر، معانا هنا 10 سطور. هنغير اللون. بجيب اللون التاني وبدخل في المنزلقة معايا هنا. بدخل بالإبرة وبسحب الخيط. التالتة اشتغلنا 3 منزلقة. أول واحدة والتانية والتالتة. دلوقتي هنكمل بغرز الحشو. ونكمل بنفس الطريقة لآخر السطر بغرز الحشو. آخر السطر وآخر 3 منزلقة معانا بندخل بالإبرة وبنشتغل 3 منزلقة. نرتفع بسلسلة وبنلف الشغل اللي معانا. نشتغل فوق المنزلقة بنشتغل 3 منزلقة. اشتغلنا 3 منزلقة وبنكمل بغرز الحشو. هنكمل 30 غرزة حشو. وبنفضل نكمل بنفس الطريقة لحد ما نوصل للمسافة اللي محتاجينها من اللون ده، وبنكمل نفس العدد باللون اللي اشتغلناه في الأول
لحد ما نوصل للمقاس المطلوب. وصلنا لاخر السطر واخر 3 منزلقة معانا بنشتغلهم منزلقة. ندخل بالإبرة بنسحب الخيط 1 2 3. آخر غرزة معانا هنا الخيط ده بننضفه بإبرة التنظيف، نرتفع بسلسلة وبنلف الشغل وبنكمل بنفس الطريقة منزلقة 2 خلصنا السطور ووصلنا للمقاس المطلوب، وعملت نفس المسافة من اللون اللي هنا، نفس المسافة اللي هنا. هنقيس المسافة اللي عملناها حوالي 28 سنتي. نقيس الناحية التانية حوالي 30 سنتي. دلوقتي هنقفل الشنطة اللي معانا. الخيط لسه ما قصتوش، بتني الناحيتين هقفل بغرزة الحشو، كل غرزة قصاد التانية. دلوقتي هقص الخيط بالولاعة وهسحب الخيط وهنضفه بإبرة التنظيف، وهقفل الناحية التانية زي ما قفلنا الناحية دي بالظبط. قفلنا الناحيتين زي بعض بالظبط. دلوقتي بعدل الشنطة الناحية التانية. ده بيكون شكلها من الجنب، من هنا ومن هنا. دلوقتي هنعمل
يد الشنطة او هنشتغل مع بعض يد الشنطة. بشتغل مجموعة من السلاسل، دلوقتي اشتغلت 30 سلسلة. بشتغل كمان سلسلة يكون معانا 31 سلسلة. بسيب اول سلسلة وباجي في السلسلة التانية بدخل وبشتغل حشو، وبكمل بغرز الحشو لاخر السطر. كملنا السطر بغرز الحشو، وصلنا لاخر سلسلة. بشتغل تزايد 3 حشو، وبكمل بغرز الحشو. وبكمل لاخر السطر بغرز الحشو لحد ما اوصل لاخر سلسلة. كملت اليد بغرز الحشو، وصلت لاخر غرزة معانا هنا. معانا في اخر السلسلة غرزة حشو واحدة، هشتغل كمان 2 علشان يكون معايا 3 زي الناحية التانية اشتغلناها ب3 غرزة حشو. هشتغل 2 هقص الخيط بالولاعة، هسيب مسافة من الخيط وهقص الخيط بالولاعة. هسحب الخيط وباجي في اول غرزة حشو بدخل بالإبرة وبسحب الخيط الناحية التانية، وفي آخر غرزة عملناها في النص هنا بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، وبكده بنكون قفلنا الغرز كلها زي بعضها بالشكل ده. دلوقتي بعد، بسيب الغرزة اللي في النص هنا وبعد 1 2 3 4 5، وفي الغرزة الخامسة بثبت الناحيتين مع بعض بالإبرة وبدخل الخيط لحد ما اوصل للمسافة اللي معايا هنا. دلوقتي بثبت يد الشنطة بالإبرة وبثبت كل غرزتين قصاد بعض. لو معاكي إبرة التنظيف هتلضميها في الخيط وبتخيطيهم وبتثبتيهم مع بعض.
وبكمل بنفس الطريقة لحد ما بخلص يد الشنطة كلها، وبسيب نفس المسافة اللي سبناها في الأول. وصلنا لآخر يد الشنطة، ونفس المسافة اللي سبناها هنا سبناها الناحية التانية. وده الخيط اللي اتبقى معانا بعد ما ثبتنا اليد. الخيط ده اللي هنثبت بيه اليد في الشنطة بالطريقة دي. هتظبطي المسافة وهتثبتي اليد. واحنا اشتغلنا اليد التانية بنفس الطريقة، وبيتبقى معانا الخيط اللي هنا هو اللي هنثبت فيه اليد في الشنطة. وبكده بنكون ثبتنا اليد. بنثبتهم كلهم بنفس الطريقة، وهنركب السوستة. ممكن تركبيها بأي خيط، وممكن تركبيها بخيط الصياد أو الخيط البلاستيك، ونشوف شكل الشنطة مع بعض ازاي. وده شكل الشنطة بعد ما ركبنا السوستة وركبنا اليد. مساحتها واسعة من الداخل، واشكال التزيين اللي معانا الشرشوبة والميدالية القلب عملناهم على القناة خطوة بخطوة. هتلاقي الفيديوهات في المقترحات اللي بتظهر على الفيديو. وده كان فيديو النهاردة، شنطة سهلة وبسيطة ما تاخدش معاكي وقت. بتكرري السطور اللي معانا هنا، ولو محتاجاها شنطة اكبر بتزودي في عدد غرز الحشو اللي في النص والمنزلقة اللي في الناحيتين. بتزودي عدد الغرز المنزلقة والحشو، هتكون معاكي شنطة كبيرة. وده كان فيديو النهاردة وفكرة النهاردة. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك وشير للفيديو وكومنت حلو في التعليقات. وما تنسوش تشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل الفيديوهات والأفكار اللي على القناة.